صباح الخير الخوت، الحباب والحبابات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. صباحكم مبروك وصباح باع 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 تبعبي مع الصباح. عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامه. عيد مبارك للجميع، عيد مبارك للمغاربة كاملين داخل الوطن وخارج ارض الوطن، بالخصوص اللي كاين اللي ما معيدش مسكين في الداخل، فكتكون شوية العيد ناقص. صباحكم مبروك، صباح الفرحة وصباح السرور ان شاء الله. عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامه. دابا الصباح هذا ايوب ويوسف وباهم مشاو يصليو، انا غنوجد الفطور ونشارك معكم اللبسه ديالي اختي ديال نهار العيد اللي قلت لكم خيطها راسي، ونمشيو ان شاء الله نوجدوا الفطور. هاد الضريرعه ديالي البنات نشاركها معكم بحال جات. هادو ملاح في مطروزين البنات، كتجي زوينة. شوفوا خدمت ليها الدونتيل كيبري. راه سيروا نمشيو نذبحوا يلا. وهنا البنات جيت باش نعمر واحد البريريد ديال اتاي على ما يجيو هما من الصلاة يلقاو الفطور واجد. هنا كندير اتاي، كنعمرو حنا باتاي ديال الشعرة، كيجي غزال اتاي ديال، راكم عارفين اتاي تبارك الله في العيون غزال. كنخليه كنخوي عليه الماء ونخليه حتى كيطلق واحد الشويش ونصفيه بشوية، كنخلي اتاي نقي عاد باش نخوي الماء ونعاود نشلل داك الوسخ اللي كيكون في اتاي. رغم ان هذا النوع ديال الشعرة كيكون نقي ما كيكونش فيه الوسخ، ما كيحتاجش انه يتشلل كاع بزاف. ايوا صافي، ونوجدوا فطورنا ونفطروا وان شاء الله نبداو الذبيح ونبداو تقاليد. ولو ان تتكون صراحة العيد كيكون زوين مع الجماعة والعائلة، وملي كيدخلوا عندك الناس يخرج تمشي عندهم. ايوا حنا جينا في العيون راه بعيدة، ما عندنا حد هنايا الحمد لله. كاين بعدا وليداتي وراجلي الحمد لله، بعدا كنحاولوا نخلقوا شوية الجو، واخا ما عندنا حد ما كنمشيو عند حد. عندي واحد الصديقة ديالي اللي كاينه هنا في العيون، حياة، راكم كتعرفوا كل عام كنمشي عندها. ان شاء الله حتى الغدا عاد نمشي عندها. اليوم تماره عيد طبيله ديالنا البنات. هاد الملاوي وجدتهم البارح بالليل، الفرماج، الحلوى والعسل والزيت، عسل الحر البنات هذا ديال البلاد، كركاع اللوز، واحد الكيكه صايبتها حتى هي بالليل. صايبت الصراحة هادشي بالليل تهنيت والله. الا صبحت الصباح لقيت كلشي واجد، غير سخنت دوك المليويات وعمرت اتاي، ها الفطور واجد. جاو الدراري فطرنا وغنبداو ان شاء الله باش نذبحوا. حاولت انني ما نصورش لكم الذبيح لان الفيديو ديال العام اللي فات ضربوه ليا، لان فاش كيبان الدم ما الفيديو كيتضرب، ما كيكونش فيه الاشهار وما كيكونش دايز فيه الارباح، يعني كيكون فيه copyright. ايوا نتمنوا لكم عواشركم مبروكه وبصحه فطوركم وعيدكم، عيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة. دابا انت شد يوسف تمايا، بسم الله، طلق انت، طلق طلق، خلي يوسف يشد مزيان. راه شدي بجوج، شد لي هنايا فين؟ لا لا تجي من هنا. شد لي رجلي. هنا البنات الطريقة باش كنغسل الكرشانه، كنقطع عليها داك الفم الفوق، كنعمرها بالماء وكنمخضها بحال هكا ونخوي داكشي في الطواليط بحال هكا، دغيا كتنقى وداك الوسخ ما كيقيسش داك الجلدة من الفوق، كتبقى نقية. صافي كنعاود نشللها حتى تتنقى صافي ونغسل داكشي كامل. الحمد لله زعما دغيا سالينا الروينه، عاونوني الدراري وتعاوننا كاملين. الدراري تبارك الله بداو تيكبروا وبداو تيتعاونوا شي شوية. والله يخلي لكم وليداتكم ووالديكم، والله يرحم اللي مات. دعواتكم للوالد حتى هو بالرحمة يا ربي. اول عيد كنعيدوه بلا به. السطح حتى هو نقيتو سيقتو، جمعت ديك الروينه كاملها، الزبل جمعتو في الميكا. هذه هي دوارتنا اختي. ودابا انا غنمشي نعجن الزبل ها هو كيف العادة جمعناه، حنا ما كنلوحوش الزبل هكاك. ايوا القطبان هما هادو البنات، وطيبت ليهم المخ بريريد ديالاتي والبطبوط والكرشه هي كطيب. وبصحتكم وعواشركم مبروكه.